أهلاً بك في قناة طور عقلك. في البداية أحب أطلب من إخال اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. في الدرس السادس من كتابي الأب الغني والأب الفقير، نكتشف مع بعض فكرة مختلفة جدا عن الشغل والوظيفة والفلوس. معظم الناس بتدور على وظيفة تدفع أكثر، لكن كيوساكي بيقول لا تشتغل علشان الفلوس، اشتغل علشان تتعلم. في الفيديو ده هنعرف ليه ده مهم جدا، وإزاي ممكن يغير مستقبلك المالي تماما. ليه الناس بتشتغل؟ أغلب الناس بتشتغل علشان مرتب آخر الشهر. بيفكروا في الفلوس مش في المهارة. يقولك أنا عايز وظيفة أكبر، عايز مرتب أعلى، عايز أترقى. لكن كيوساكي بيقول المهم مش كام هتكسب، المهم إيه اللي هتتعلمه. لأن الفلوس بتيجي وتروح، لكن المهارة بتفضل معاك، وهي اللي بتجيب لك الفلوس بعد كده. الأب الغني vs الأب الفقير. الأب الفقير كان دايما يقول ذاكر كويس علشان تشتغل شغلانة كويسة وتاخد مرتب ثابت. لكن الأب الغني كان بيقول التعلم مهارات، جرب مجالات، خد خبرة، وابني نفسك. الأغنياء مش دايما أفضل ناس في المدارس، لكنهم أذكى ناس في إدارة المال، الاستثمار، وفهم السوق. أهمية التعلم من العمل. في كل شغل بتتعلمه بتتعلم تتعامل مع الناس، بتكتسب مهارات جديدة، بتفهم السوق، بتعرف إزاي تدير نفسك، بتتعلم تتحمل مسؤولية. كيوساكي بيأكد كل وظيفة حتى لو بسيطة بتعلمك حاجة ممكن تستخدمها بعد كده في شغلك الخاص. الناس العادية بتدور على راتب، الأغنياء بيدوروا على دروس مجانية جوة الشغل. أنواع المهارات اللي لازم تتعلمها. كيوساكي بيقولك التعلم مهارات محددة، لأنها أهم من المرتب نفسه. أهم 5 مهارات. 1. المبيعات، إزاي تبيع فكرة، منتج، خدمة، نفسك. 2. التسويق، إزاي تعرف تسوق شغلك وتجذب العملاء. 3. الإدارة، إزاي تدير وقتك، فلوسك، ومشروعك. 4. التواصل، إزاي تفهم وتتعامل مع الناس. 5. اتخاذ القرار، إزاي تختار صح وتتحمل مسؤولية قرارك. لو اتعلمت الحاجات دي حتى من شغل بسيط، ممكن تستخدمهم لما تبدأ شغلك الخاص، أو لما تستثمر فلوسك بعد كده. مثال عملي من حياة كيوساكي. كيوساكي بيحكي إنه اشتغل في شركة مبيعات، مع إنه مش محتاج الشغل ده، لكن كان عايز يتعلم فن البيع. بعدها استغل اللي تعلمه وعمل بيه شركاته الخاصة، والنهاردة هو من أشهر المستثمرين في العالم. هو ما اشتغلش علشان المرتب، اشتغل علشان يتعلم. رسالة للناس اللي بتشتكي من شغلها: لو أنت مش عاجبك شغلك، قبل ما تسيبه اسأل نفسك إيه اللي ممكن أتعلمه هنا؟ إيه المهارة اللي هتفيدني في مستقبلي؟ إزاي أطلع أقوى من التجربة دي؟ ساعات الوظيفة الصعبة هي اللي بتبني شخصيتك وتجهزك لمرحلة أكبر. المهم إنك تخرج من كل شغل بحاجة تتعلمها. في النهاية دايما افتكر التعلم أكثر تكسب أكثر. مفيش حاجة اسمها وظيفة صغيرة، فيه شخص بيفهم يستفيد من كل فرصة. في الدرس الجاي هنتكلم عن تجاوز العقبات المالية وكسر الخوف. لو عجبك الفيديو متنساش تدعمني بلايك واشترك في القناة وفعل الجرس علشان توصلك باقي الدروس. أنا مصطفى، ودي كانت قناة طور عقلك. نشوفك في الفيديو الجاي.